الرحمن الرحيم فإذا انسلخ الأشهر الحرم وركلا چتير شمياشت دي عزتا فاقتلوا المشركين وجني مشركان لرا حيث وجدتموهم كم زيكي چبياومي دي لرا وخذوهم ونسي دي لرا واحصروهم وبندكي دي لرا وقعدوا لهم وكيني ديتا كل مرصد بار يوم مرچكي فإن تابوا كتوبة وباسلا وقاموا الصلاة ويكم مزا وآتوا الزكاة ورك زكاة فخلوا سبيلهم نبرد الأرض دي إن الله يكنا الله غفور رحيم بخون كمهربان دي وإن أحد من المشركين أو كچرتا يو كس مشركاننا استجارك أمن غارستانا فاجرون أمن وركدلرا حتى تردي پوری يسمع كلام الله چه واوري كتاب دا الله كلام دا الله ثم أبلغهم أمنا بيعور سودلرا زايدا منتا ذلك ذا بأنهم ذكذي چدي قوم يوكم دي لا يعلمون نپوئيگي كيف يكون للمشركين عهد سرنگ بشي مشركان لرا وادا لوزا عند الله پنزد الله وعند رسوله پنزد رسول الله إلا الذين مگر آگسان عهدتم جواد کرتا سو غيسرا عند المشعر عند المسجد الحرام بنزد جماعت عزت مند فما استقاموا لكم نوک چرتا کائی مدریگی تاسو لرا فاستقیموا لهم نکائی مدریگی دی لرا پواد باندی ان اللہ یکینا اللہ يحب المتقین من کید متقیان سرام